السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نخدمو الكور ديال لو سيركوي ايكونوميك. فمن قبل كنا شفنا الكور ديال لو مارشي وكنا شفنا لي ريجيم دو مارشي. اليوم غادي نشوفو لي سيركوي ايكونوميك اللي حتى هو كور كاين في البكالوريا، وهاد الكور هذا يقدر ينفع حتى الناس ديال لافاك حقاش عندهم واحد الموديول ديال لانتروديكسيون على ليكونومي. يعني هاد لانتروديكسيون على ليكونومي هادي كيكون فيها هاد الكور هذا اللي كيقدر ينفعهم بزاف. فوالا غادي نشوفو اول حاجه غادي نبداو بكلكو ديفينيسيون باش ندخلو في الكور مزيان. اول حاجه عطينا ان اجون ايكونوميك. شنو هو ان اجون ايكونوميك؟ ان اجون ايكونوميك يقدر يكون شخص معنوي او لا شخص مادي. يعني الا كان شخص مادي بحالي وبحالكم او لا شخص معنوي بحال الشخص معنوي، يقدر يكون شركه ولا يقدر يكون جمعيه ولا يقدر يكون اي حاجه اللي عنده واحد الدور في الاقتصاد ديال البلاد. واللي نقدروا نعرفوه بثلاثه ديال الحوايج. اول حاجه نقدروا نعرفوه بالفونكسيون ديالو، يعني بحال كيكون الكونسوماسيون او لا البرودكسيون او لا ليبارن، يعني الادخار ديالو. ونقدروا نعرفوه بلي ريسورس، يعني شنو هما الموارد ديالو اللي هما لي غوفوني ولا الصالير ولا لامبو ولا لي غوسات. نقدروا نعرفوه بلي ديبونس، يعني الحوايج فين كيخسر الفلوس اللي كتكون هي الكونسوماسيون او البايمون ديال الصالير. يعني الا كانت شي شركه راه كتكون الكونسوماسيون ديالها مثلا هي الماتير بروميير، كتكون لي ريسورس ديالها هما الغوفوني ديالها داكشي اللي كتبيع، اولا لي ديبونس اللي غيكونوا هما البايمون ديال الصالير وبحال هكا. غادي ندوزو نشوفو من بعد عندنا لا كونطابيليتي ناسيونال. شنو هي لا كونطابيليتي ناسيونال؟ هي واحد البريزونطاسيون شيفري. يعني هادشي اللي شفنا من قبل اللي هو الكونسوماسيون ولا البرودكسيون ولي ريسورس ولي ديبونس، فهادشي كنديروه سو فورم دي شيفر. كنديروه سو فورم دي شيفر باش نونجستريو ويبقى عندنا على طول السنه. يعني هاد الكونطابيليتي ناسيونال كنديروها على طول السنه كامله. وهاد لا كونطابيليتي ناسيونال كنديروها على الانتيريور ديال ليكونومي، يعني داكشي اللي واقع في ليكونومي ديالنا، او لا علاقه ليكونومي ديالنا مع لو غيست دو موند، يعني علاقه ليكونومي ديالنا مع العملاء الخارجيين على المغرب مثلا، اللي يقدروا يكونوا اوروبا، اسيا، امريكا، يعني خارجين على البلاد ديالنا. عندنا اونيتي انستيتيسيونيل. شنو هي لونيتي انستيتيسيونيل؟ فهاد الترم هذا كنخدموا به في لا كونطابيليتي ناسيونال. كنخدموا به باش نعرفوا واحد الفاعل في الاقتصاد ديالنا كيكون عنده مركز القرارات ديالو خاص به، يعني كيتاخذ القرارات ديالو يبيع ولا يشري ولا يدخر ولا هادي كيدير داكشي لراسو. يقدر يكون شخص مادي يعني بحالي ولا بحالكم، يعني شخص مادي اولا شخص معنوي اولا عده اشخاص. الاقتصاديون الناس ديال الاقتصاد كيقولوا انه يقدر يكون اون ميناج، يعني شخص واحد بوحدو، او لا شخص مزوج مع دارو هادي، او لا مثلا ثلاثه ديال الصحاب اللي عايشين ما بيناتهم وكي تحت سقف واحد وكيتشاركوا في نفس المداخل ونفس المصاريف. هاد لي زونيتي انستيتيسيونيل كيكون عندهم نفس الدور الاساسي، بحال الا قلنا مثلا لي ميناج الدور ديالهم هما يخدموا ويتخلصوا وياخذوا الفلوس ديالهم كيكونسوميوهم بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا خاصين، اولا الشركه اللي هي الفونتي بيان اي دي سيرفيس كيجيوها الفلوس من هذاك البيع ديال هذوك لي فون ديال البيع اي سيرفيس. الدور ديالها هو لا برودكسيون. فوالا هادو هما لي زوبجيكتيف ديال لي زونيتي انستيتيسيونيل. غادي نشوفو دابا السيكتور انستيتيسيونيل. السيكتور انستيتيسيونيل هو اللي كيجمع لينا بزاف ديال لي زاجون ايكونوميك اولا لي زونيتي انستيتيسيونيل. فاش كنجمعوهم في واحد السيكتور يعني قطاع كنسميوه ان سيكتور انستيتيسيونيل. بزاف ديال لي زاجون اللي كيكون عندهم نفس لاكتيفيتي ايكونوميك كيتجمعوهم في سيكتور واحد كيتسمى سيكتور انستيتيسيونيل، اولا بزاف ديال لي زونيتي انستيتيسيونيل كيكون عندهم نفس لاكتيفيتي ايكونوميك كنعطيوهم سيكتور انستيتيسيونيل. غادي نشوفو دابا لي ديفيرون سيكتور. عندنا لي سيكتور انستيتيسيونيل غنديرهم في الطابلو هذا. غادي نديرو اول حاجه السيكتور انستيتيسيونيل، غنشوفوا شنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كينتميو لهذاك السيكتور انستيتيسيونيل. غادي نشوفوا الفونكسيون ايكونوميك برينسيبال ديال هاد لي زاجون ايكونوميك، وغادي نشوفوا الريسورس برينسيبال يعني منين كيجيوهم الفلوس البرينسيبال ديالهم. اول حاجه عندنا هي الميناج. الميناج شنو قالوا لنا؟ هي لونسومبل دي زوكيبون دان ميم لوجمون، يعني هو شخص ولا عده اشخاص اللي كيكونوا عايشين تحت سقف واحد، عايشين مثلا في دار وحده كيبارطاجيو المصروف ديالهم في هذيك الدار. ماشي بالضروري يكونوا من عائله وحده،
يعني يقدر يكون شخص، يقدر يكونوا بزاف، تقدر تكون عائله، المهم كيعيشوا في دار وحده. اشنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كينتميو لي ميناج؟ عندنا انديفيدو فيفون سول او جروب دانديفيدو ابيتون او ميم او دوميسيل، يعني شخص بوحدو او لا عده اشخاص اللي كيعيشوا في نفس البلاصه. عندنا لي زونتربريز انديفيدويل اللي هما الشركات الشخصيه، وعندنا لي اي اس بي ال ام هما لي انستيتيسيون سون بيت لوكراتيف او سيرفيس دي ميناج، اللي هما بحالاش بحال لي زاسوسياسيون الجمعيات، لي بارتي بوليتيك هما الاحزاب ولي سانديكا. الفونكسيون ايكونوميك برينسيبال هو الفورنيتور دي فاكتور دو برودكسيون، يعني كيعطيونا لو ترافاي. الكونسوماسيون دي بيان اي سيرفيس كي كونسوميو لي بيان اي سيرفيس اللي كيبروديوهم لي زونتربريز. والبرودكسيون دي زونتربريز انديفيدويل، في الحاله اللي قلت لكم كاينه لونتربريز انديفيدويل يعني شركه شخصيه ما بين لي زاجون ايكونوميك، كان في الفونكسيون برينسيبال هي البرودكسيون ديالهم، هي المنتوجات اللي كينتجوهم لينا هادوك لي زونتربريز انديفيدويل. عندنا البرودكسيون دي بيان اي سيرفيس نون مارشاند او بروفيل دي ميناج، هادوك لي اس بي ال ام فاش كيبرودويو لينا دي برودوي، هذيك هي الفونكسيون ايكونوميك برينسيبال ديالها. ما بين لي ريسورس برينسيبال عندنا الريفوني دي فاكتور دو برودكسيون يعني الصالير، فاش كيخدموا لي ميناج الريسورس ديالهم هو الصالير، هذاك هو اللي كيتسمى الريفوني دي فاكتور دو برودكسيون. ريفوني دو ترانسفير يعني ريفوني دي ترانسفير فاش كيجيوهم فلوس من جهه اخرى. ثاني حاجه عندنا لي زادمينستراسيون بوبليك. لي زادمينستراسيون بوبليك هما الادارات العموميه ديال اللي كيكونوا ديال الدوله اولا كيكونوا ديال الكوليكتيفيتي لوكال، يعني كيبرودويو لينا دي سيرفيس اللي هما نون مارشون، دي سيرفيس اللي كيكونوا نون ديستيني بوغ باش يتباعوا، يعني كيبرودويو لينا شي حاجه اللي حنا كنكونسوميوها ولكن بلا ما نخلصوها، شي حاجه اللي ما كيتخلصوش فيها، بحالاش بحال الاضاءه العموميه، بحال الطرقات العموميه، بحال هكا. اشنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في هذا السيكتور انستيتيسيونيل؟ هما ليطا سونطرال يعني هما الدوله المركزيه، كوليكتيفيتي لوكال، سيكوريتي سوسيال يعني بحال سي ان اس اس وهذاك. اشنو هي فونكسيون ايكونوميك برينسيبال ديالهم؟ هي برودكسيون دي سيرفيس نون مارشون، يعني كيبروديو لينا دي سيرفيس اللي ما كنخلصوهمش. الريديستريبيسيون دي ريفوني يعني لي ريديستريبيسيون ديال لي سالير وهذا. régulation de l'activité économique هما اللي كيريغولاريزيو لينا l'activité économique. الريسورس ديالهم بريليف اوبليغاتوار يعني هما لي زامبو ولا لي كوتيزاسيون سوسيال. في الدوله ملي كيجيوها الفلوس من لي زامبو اولا لي كوتيزاسيون اللي كيديروها الناس لي سالاري اللي كيكونوا خدامين في الشركات كيديروا دي كوتيزاسيون. ثالث حاجه عندنا لي سوسيتي نون فينانسيير. لي سوسيتي نون فينانسيير هما الشركات الغير ماليه، يعني الشركات اللي كيبرودويو لينا دي سيرفيس اولا دي بيان اللي كيكونوا كونسومابل اللي ما كيكونوش فينانسيير. اشنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في هذا السيكتور هذا؟ عندنا لي زونتربريز بريفي وعندنا لي زونتربريز بوبليك. يعني لي زونتربريز بريفي هما الشركات الخاصه والبوبليك هما ديال الدوله. فونكسيون ايكونوميك برينسيبال ديالهم هي لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس، يعني يصايبوا لينا المنتوجات اولا الخدمات اللي كيبيعوهم. الريسورس برينسيبال هي الريزلطه ديال هاد الفونت ديال هاد لي بيان اي دي سيرفيس. رابع حاجه عندنا لي سوسيتي فينانسيير. لي سوسيتي فينانسيير هما الشركات الماليه اللي كيكونوا بحال الابناك، بحال لي سوسيتي داسيغونس، بحال كيف ما قلنا بحال المثال ديال الابناك بحال عندنا بي ام سي تجاري وفا بنك او البنك الشعبي او يعني بزاف ديال الابناك اللي كاينين اولا لي سوسيتي داسيغونس. نشوفوا لي زاجون اللي كاينين عندنا هما لي بنك اي انستيتيسيون فينانسيير وعندنا لي زونتربريز داسيغونس. فونكسيون برينسيبال ديالهم هي البريستاسيون دو سيرفيس فينانسيير اي داسيغونس، يعني كيعطيونا دي سيرفيس اللي هما ماليين كناخذوا معاهم دي كريدي ولا هادي ولا دي زاسيغونس. الريسورس برينسيبال عندهم هو الريزلطا دي فونت ديال هاد لي سيرفيس هذا. خامس حاجه عندنا هي الغيست دو موند، يعني فاش كتكون ليكونومي ديالنا اوفيرت يعني كاين السيكتور انستيتيسيونال هو خارج المغرب. هنا في هذه الحاله عندنا هو جميع لي زاجون ايكونوميك اللي كتكون عندهم علاقه مع المغرب. مثلا شنو هما لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في هذا السيكتور؟ هما لي زونيتي نون ريزيدون، يعني هما الوحدات اللي ما عايشينش في المغرب، اللي ما كاينينش في المغرب.
فونكسيون برينسيبال ديالهم هو توت لي زوبيراسيون كي لي لي ريزيدون اي نون ريزيدون، هما جميع العلاقات اللي كتجمع ما بين الناس اللي عايشين في المغرب والناس اللي عايشين على برا، يعني سواء كتكون اكسبورطاسيون ولا امبورطاسيون. الغوسورس برينسيبال هي ليكسبورطاسيون، يعني ملي كيجيو هما الفلوس من هذاك التصدير ديال المواد ديالهم. غادي ندوزو نشوفو البريزونطاسيون ديال هاد السيركوي ايكونوميك. قالك لي زاجون ايكونوميك اونتر اون ريلاسيون غراس او مارشي، يعني هاد الفاعلين الاقتصاديين اللي كنا شفناهم من قبل كيدخلوا في العلاقه ما بيناتهم بفضل المارشي اللي كنا شفناه من قبل، اللي قلنا هو واحد ليو دو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند، اللي كتكون النتائج ديالو هو التبادل ديال واحد البيان اولا واحد السيرفيس. في بعض الحالات كتكون حتى الترافاي في المارشي دو ترافاي اولا دي تيتر اللي هما السندات اولا حتى العملات. هاد التبادل هذا سواء كيكون دو فلو غيال اولا فلو مونيتير. شنو هو فلو؟ هو التدفق، سواء التدفق ديال الاموال اولا التدفق ديال السلع. بحال فاش كتكون مثلا واحد لونتربريز كتبيع شي سلعه اولا شي خدمه لواحد الشخص، فهنا كتكون واحد الفلو غيال، يعني تعطاو شي حاجه ملموسه. الكونتر بارتي ديال هذيك لوبيراسيون كيكون هو واحد الفلو مونيتير، يعني كيخلصهم هو بالفلوس اون كونتر بارتي ديال هذيك السلعه اللي عطاتو هذيك الشركه. هاد لي زوبيراسيون ايكونوميك كينقسموا لينا لثلاثه ديال الاشكال: دي زوبيراسيون ايكونوميك سور دي بيان اي سيرفيس، دي زوبيراسيون ايكونوميك دو ريبارتيسيون، دي زوبيراسيون ايكونوميك اللي كيكونوا فينانسيير. بحالاش هاد دي بيان اي دي سيرفيس اللي كيكون عندنا هما البرودكسيون و لامبورطاسيون. هنا كنهضروا على المصدر اولا كيكون انفستيسمون و ليكسبورطاسيون، يعني فين مشاو هذاك الفلوس اللي دخلناهم فين مشاو، اللي جاونا من البرودكسيون و من لامبورطاسيون مشاو لينا في الانفستيسمون و في ليكسبورطاسيون. اوبيراسيون ايكونوميك دو ريبارتيسيون، عندنا لا ريبارتيسيون عندنا لا ريديستريبيسيون، يعني كتكون لا ريبارتيسيون مثلا ديال لا ريشيس اولا كتكون لا ريديستريبيسيون. دي زوبيراسيون ايكونوميك فينانسيير عندنا البلاسمون اولا لومبرانت، يعني سواء كنمشيو نحطو فلوس ديالنا مثلا في البنكه اولا كنتسلفو من عند البنكه. غادي نشوفو السيركوي ايكونوميك ديالنا اللي غادي يكون على هذا الشكل. السيركوي ايكونوميك كيجمع ما بين لي ميناج، ما بين لي زونتربريز، ما بين لي زادمينستراسيون اللي هما الادارات، وما بين لي سوسيتي فينانسيير. غادي نبداو نشوفو دابا كل علاقة كل واحد، يعني كل اجون ايكونوميك ما بين هادو وما بين الاخر، سواء كيكون باغ دي فلو اللي كيكون غيال اولا كيكونوا دي فلو اللي كيكونوا مونيتير. فاش غادي يكون فلو غيال غادي نشكلو لكم بسهم متصل، فاش غادي يكون فلو مونيتير غادي نشكلو لكم بشكل بسهم متقطع. غادي نبداو في لي زونتربريز. اشنو كيعطيو لي ميناج؟ فهما كيعطيوهم دي بيان اي سيرفيس. هاد لي ميناج اشنو كيعطيوهم بور كونتر بارتي ديال هاد لي بيان اي سيرفيس؟ يعني كيخلصوهم بلي بايمون. الا لاحظتوا السهم ديال لي بيان اي سيرفيس متصل والسهم ديال لي بايمون متقطع. علاش؟ حقاش لي بيان اي سيرفيس هما دي فلو غيال ودي بايمون هو فلو مونيتير. من بعد اشنو كتعطي لي ميناج لي زونتربريز؟ فهما كيعطيوهم لو طرافاي. الكونتر بارتي ديال هذاك لو طرافاي كتعطيهم الشركه الصالير، الشركات كيعطيوهم الصالير. الا لاحظت عاوتاني السهم ديال لو طرافاي متصل والسهم ديال الصالير متقطع، حقاش الطرافاي هو واحد الفلو اللي هو غيال والصالير اللي هو فلو مونيتير. غادي ندوزو نشوفو اشنو كتعطي لي ميناج لي زادمينستراسيون. كيعطيوهم لي زامبو اي لي تاكس. باغ كونطخ لي زادمينستراسيون شنو كيعطيوهم؟ كيعطيوهم دي سيرفيس كوليكتيف. بحالاش هاد لي سيرفيس كوليكتيف؟ بحال المدارس العموميه، بحال السبيطارات العموميه، بحال الاضاءه العموميه، بحال الطرقات وبزاف ديال الحوايج. اشنو عاوتاني كتعطي لي ميناج لي سوسيتي فينانسيير؟ كيعطيوهم لي ديبو، يعني كيحطوا الفلوس ديالهم. وشنو كيعطيو لي سوسيتي لي ميناج؟ كيعطيوهم دي بري. يلا لاحظتوا في هذه الحاله الاسهم بجوجهم متقطعين، حقاش بجوجهم فلو مونيتير، حقاش هادو دي سوسيتي فينانسيير كيتعاملوا غير بالفلوس. ما بين لي سوسيتي فينانسيير ولي زونتربريز شنو كيعطيوهم؟ كيعطيوهم دي بري، يعني كيسلفوهم فلوس وكيرجعوا ليهم لي زونتربريز كيعطيوهم دي رومبورسمون ولي ديبو، يعني كيخلصوهم في هذوك الفلوس اللي سلفوهم او لا كيحطوا لي ديبو، يعني كيحطوا الفلوس ديالهم في البنكات. لي سوسيتي فينانسيير شنو كيعطيو لي زادمينستراسيون؟ كيعطيوهم دي بري. في بعض الحالات الدوله كتسلف من لي سوسيتي فينانسيير.
باغ انترميديير ديال لا بنك سنترال بيان سور. اشنو كيعطيو لي زادمينستراسيون لي سوسيتي فينانسيير؟ كيعطيوهم الغومبورسمون، يعني كيخلصوهم في دوك لي بخي ديالهم. لي زونتربريز اشنو كيعطيو لي زادمينستراسيون؟ كيعطيوهم دي بريليفمون اوبليغاتوار. بحال اش هاد لي بريليفمون اوبليغاتوار؟ بحال السي ان اس اس، لامو، بزاف ديال الحوايج اللي كتاخذهم الدوله من لي زونتربريز. اشنو كتعطي الدوله لي زونتربريز؟ كتعطيهم دي سيرفيس كوليكتيف. دي سيرفيس كوليكتيف بحال كيف ما قلنا من قبل اللي هما الخدمات العموميه. فالشركه الا بغات توصل مثلا، الا بغات ليفري السلعه ديالها فخصها تستخدم الطريق، ففي هذيك الطريق كتستخدمها فابور الا ما مشاتش لوطوروت. يعني الا مشات الطريق الوطنيه اللي كتخدم فيها فابور، هذيك الطريق راه مصايباها الدوله، يعني كتخدم فيها غراتوي. هنا فاش كتكون ليكونومي ديالنا فيرمي، يعني غير بيناتهم، ما كاين حتى شي داخل، ماشي داخل من برا، يعني ما كتكونش علاقه ديالهم مع العالم الخارجي، لو غيست دو موند. فاش كتكون ليكونومي ديالنا اوفيرت، يعني عندنا علاقه مع لو غيست دو موند. اشنو كنديرو حنا مع لو غيست دو موند؟ فكيكون عندنا دي زيكسبورطاسيون، يعني حنا كنصيفطو دي بيان اي دي سيرفيس لو غيست دو موند، يعني حنا كنكسبورتيهم للخارج. اشنو كيجينا كوم كونتر بارتي ديال هاد ليكسبورطاسيون هادي؟ كيكون لونطري ديال الدوفيز، يعني الاورو ولا الدولار ولا الين ولا المهم كيكونوا عملات خارجيه، يعني عملات عالميه. ولا في بعض الحالات اللي كتكون لامبورطاسيون، يعني لونطري ديال البيان اي سيرفيس والكونتر بارتي ديالها كيكون هو السورتي ديال الدوفيز. فوالا، هذا هو الكور ديالنا ديال السيركوي ايكونومي. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم وفهمتوا منه مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير. الا فهمتوا ما تنساوش ديروا ابوني جيم وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في الفيديو الماجي ان شاء الله. السلام عليكم.